يا شكله يخرب بيته مو بصاحي. الو والله سواها. لا. السلام عليكم، بداية المقطع بدي اقول لكم لا تنسون زر ال like اذا عجبكم المقطع، وشكرا شكرا شكرا على دعمكم الرهيب على كل شيء، اقسم بالله على كل شيء. شكرا شكرا لكل واحد اشترك، شكرا لكل واحد سوى like، شكرا لكل واحد نشر مقطع، شكرا لكل واحد حط كود ال shop VSL، شكرا على كل شيء. ثاني شيء اعتذر اعتذر اعتذر، في هذا الفيديو كنت لابس تيشيرت بلون تقريبا زيتي على اخضر، فالجوده حقت green screen ما كانت المطلوبة، ما توقعتها كذا صراحة. اعتذر اعتذر اعتذر، ال face cam في هذا الفيديو ما كان المطلوب، ما كان الشيء الخرافي، لكن ان شاء الله في الفيديوهات الجاية ما راح البس زي هذا التيشيرت. اعتذر على هذا الشيء، ان شاء الله يعني انكم تفهمون هذا الشيء، وبس خليكم على المقطع. السلام عليكم، جبتكم مقطع جديد. اليوم جايبكم مقطع مع دحوم. يا هلا يا هلا، شوفوا هذاك البيت. طبعا ال map راح يكون race او سباق، فهل تبغاه من دولارات ولا ما تبي شيء؟ لاني انا طفرت صراحة. لا بدون ولا شيء، بدون ولا شيء، بدون ولا شيء، تحدي بدون ولا شيء. يلا بسم الله. ايه بدون ولا شيء وكذا لعبك وسخ. وش لعبة وسخ؟ ما سويت شيء. اصبر طيب، عد 1 2 3. 1 2 3. easy دحوم، easy. اوه هذه كذا. اوه والله سواها. والله صار في zone. طيب خليه يروح هذا. يا اخي والله صعب. okay okay كذا النظام. what؟ لازم احول. okay لازم اروح على اليسار على طول. يا حبيبي كيف ضبطت اللافه بسرعة انت؟ ها؟ تكفى. لا no حرام والله كان close يا. لا عرفت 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 خلاص. احفظ احفظ يا. والله غبي من برا. استغفر الله بس. لا والله وصلت اخر شيء. انا وصلت اخر شيء بس طحت. zone يوترك يا اخي. يجي دحوم. لا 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 وش ذي؟ لا وش ذي الثلج وشي؟ اما مسوي هذه باركور بالثلج عاد تحمست انا. تحمست يا حم. لا والله نطيت قسم. سلوم سلوم قلت لك easy بس ما تفهم. هم سويتها. okay. ترى يكتب لك على اليمين كم انت كم انا. الله ياخذ بليز كنت عديتني. ايه كيف راح الثلج؟ كيف راح ال speed وانا واقف فوقه؟ انت شلون خلصت هذه؟ سواها سواها. راح ولا كنا في شيء قدامه. يا ابن الذين. easy. سويتها. okay. اتوقع انك كنت انتظرك تجي. وش ذي؟ والله اني معشق. معشق؟ ما فايدة. ليش طيحني؟ ها. اوف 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 اخيرا اخيرا. انا في level بس حتى لو فزت ما راح يحسب لي. يا رب يموت يا رب يموت. اي ابو عينك يا شيخ. ها خذ tokens شلون؟ حاطين لي قدامي واحدة ثانية. GG. ليه؟ شو كم مرة متنا؟ شو كم مرة متنا؟ 37 ولا double or nothing، double or nothing على ولا شيء. ما في شيء. الحين صدق بجلدك. فكر انا خوف. اقول لك بجلدك. انت شكلك هاك قبل شوي ماخذ ثنتين. اعطيك فرصة تتقدم ما عليه. يا رب تطيح يا رب. ترى عادي اخر واحدة يمديك توقف فيها. ايه ها. لا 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 لا. يا شكله يخرب بيته مو بصاحي. الو والله سواها. لا ما يمشي لاعبي. شوف اقول لك وش الخلطة، حط كود VSL. توني بقول والله. لا، يعني عندي واحدة زيادة، ما ادري، ما اتوقع، ما اذكر اني خذيت ثنتين، يمكن بعضها عندك ما فيها شيء. ما ينقز، ما ينقز، ما ينقز. شوف. الحمد لله بس. okay. اوه okay. قاعد اطقطق انا، اصبر. يا طيب، double or nothing. okay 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 okay. هذا لعبة الافخاخ، انا ما اعرف الافخاخ. كيف تهوش انت؟ والله يروح يدز. ايه والله. طعم عينك. الحمد لله، الحمد. اوه الحين صرنا متعادلين. شكلك كنت نسيت تاخذ واحدة. والله صعبة جدا. انت ما ادري شلون خلصت قبل شوي. توقف على الطرف يا اخي كريهة النقطة، كريهة. تحمست تحمست تحمست، اخر واحدة والله. انت شلون تحديت هذه اللي فيها مثلث؟ انا وقفت عندها الحين. هذه قبل الخيرة يعني، قبل شوي. هي الأخيرة ايه. يا اخي نط. متحطم، مستحيل اوصل لها. والله العظيم ما توقعت اني اوصل، قسم بالله. زيك زي كذا قد اموت. والله النط يرفع الضغط، قسم بالله ودك تكسر الماوس. easy. لا دحوم، لا لا. اصبر شو دحوم، اصبر. اصبر دحوم، اصبر خلي يصير في تنافس، اصبر. يلا بعطيك فرصة، بجهز هذه في يدي. خبطت ام الجوال. هذا شلون؟ اوه ايه وصل. ايه وصل، اصلا ما وصلت. السلام عليكم، تبي شيء؟ لا ايه ما اقدر افوز. وش؟ ما اقدر افوز. ليه؟ والله غش. سلوم سلوم تعال بيس. اصبر. ما عندي هذه لحم. امه ما عندك. والله ما عندي، وصل وصل. والله ما عندي لحم، اصبر سلم سلم اصبر. هنا طيب. ما عندي، اصبر وقف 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 وقف. easy دحوم. عندي 36 موته. يلا last game، last game. طير امي. ما توصلني ذي. انط من فوق اللافا. ما توصلني دحوم، ما توصلني ذي. نفس. يا توديني زيادة يا اقل، ما في نص. يا تفوزون يا اخرب. ايوه هو ده. okay. انا ال zone قاعد يطقطق وياي، اول مرة اموت انسان. وصل. ايه اي الحمد لله. دحوم من غير يعطي عين، بس هذا اللي فالح فيه. هذا اللي فوزني. تكفى. لا تكفى. اوه وصل للثلج. وصل للثلج، بوف موته. يا الله يا الله. انت تسويها سلوم الهواء ذي بدون ما توقف؟ ايه. يعطيك info او شيء يعني يضبطك. مش اذا راح يسار امشي. طيب ما انا ايش قاعد اسوي لي ساعة؟ مو اذا راح يمين، يسار، يسار يروح مسافة طول. انت كنت في النص اصلا. اخبارك انت؟ انا مشكلة ان عندي الجدار. انت ال zone كل شوي يقتلك صح؟ yep. فوز فوز سلوم وخلص. الساعة 8 يخرب بيته. يا رجال يخرب بيته. 9 خلاص. ايش باقي لك الان؟ لا والله اني غبي. اوه الحمد لله اني فزت خلصت. easy. نشب عند ثلاثة. ثلاثة انا شفت فيها. عموما بس كمقطع اليوم حبينا نغير من جو المابات العرق وذي الاشياء، فان شاء الله عجبكم المقطع. لا تنسون زر ال like، قناة تحت في ال description، map او كود ال map في ال description. ان شاء الله عجبكم المقطع واشوفكم على خير، سلام.